السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شلونك سيوف؟ الله يسلمك حبيبي، شو اخبارك؟ ان شاء الله بخير. الحمد لله بخير، اخبارك؟ الله يسلمك، شلون امورك؟ والله يعني زين؟ زين، عرفتني؟ منو انت؟ ما تعرفني؟ يعني شلون اعرفك؟ ليش محسسني انا التحليل مال DNA؟ ليش محسسني انا خبير تمييز الاصوات؟ يعني قلت له ما عرفتك، تقول لي غير انا فلان، تذكرتني؟ من تقول لي انا فلان راح اتذكر اذا مر علي الاسم، بس ما تذكرتني. ترى الاصوات كلها تتشابه، يعني عندي هنا بالاتصال الاصوات كلها تتشابه، okay؟ فعرف عن نفسك وسهل علي الامر. ها؟ هاي صار لي ساعة احكي تقول لي ها، صار لي ساعة احكي وانت ما اسمعك، ما تسمعني. هسه شنو انت تسمعني لو ما تسمعني؟ اسمعك. من وياي؟ عرفني عن نفسك. عمر الجرجري. عمر ملك الرومانسية. نعم. اي تقول لي ملك الرومانسية يا حبيب قلبي، شلون امورك صحتك؟ الحمد لله، بس زعلان منك. ليه زعلان مني ليش؟ راح سويت بحبيبتي انت. انا سويت بحبيبتك؟ ايه. اعوذ بالله، وين اعرفها؟ خبرتك وانت فضحتها، تقول انت وين قاعد تحكين اني؟ صوتك كان ناصي، قمت تقلد عليها. اني؟ ايه انت. شو وقت هاي؟ عيد الحلقة وتشوف. اني؟ ايه انت. شو وقت هاي؟ ها؟ اني؟ حتى زعلانة مني من وراك. اني؟ ايه. شو وقت هاي؟ البارحة. اني؟ اني؟ انت. شو وقت هاي؟ لا صدق اني؟ ايه والله. شو وقت هاي؟ هي منو هي؟ حبيبتك؟ حبيبتك هي؟ ما سمعت. هي حبيبتك؟ نعم. زعلانة مني؟ زعلانة يعني. اني؟ ايه. شو وقت هاي؟ انا اني؟ لا اني زعلان. هاي زعلانة منك، كان شو علي لعد؟ اذبها براسي. اعذبها براسي شنو؟ ها؟ غير من وراك. اني؟ ايه. شو وقت هاي؟ مو انت. ايه قل لي مو انت من الاول، قل لي مو انت، صح ما ادري. ايه. اعوذ بالله. اصلا صالح لك اياها، شو تريد يا اغنية نهدي لها؟ اريد على ذوقك. اني؟ ايه. شو وقت هاي؟ okay تدلل، راح اهدي لك اغنية. تدلل عموري ملك الرومانسية. هسه خليت خبرك. اني؟ يلا خليها على كيفك تسولف وياها اني؟ رومانسية، تحب الرومانسية. اني؟ ايه. شو وقت هاي؟ okay. okay تدلل، راح احكي وياك بكل هدوء وشفافيه. حبيبي عمور الذهب. هلا هلا قلبي، هلا هلا.